طلعت. انا رسبت. بابا، مو قلت لك البوبجي ما يفيدك، انتبه على دراستك. اذا انت الليل كله باقي لل5 الصبح انت بالبوبجي، هاي تالية البوبجي. شوف هذا التليفون اللي خرب شكو طالب من مدرسته. هسه انا كل ما اخذ حكي مو رايح ايام المدرسة. هسه انا شو اقول لابوي؟ شو اقول لاهلي من اخوي؟ بابا، بشر، ايش طلعت؟ انا رسبت. بابا، مو قلت لك البوبجي ما يفيدك، انتبه على دراستك. اذا انت الليل كله باقي لل5 الصبح انت بالبوبجي، هاي تالية البوبجي. شوف هذا التليفون اللي خرب شكو طالب من مدرسته. ليش بابا هيجي؟ لعد اني ذا بكل جهدي وتعبان وهستونا حال من الشغل. يعني لو صاير هسه اني مثل بقية العالم دارس وواصل بالدراسة كان صرت ضابط، مهندس، دكتور. يعني شنو فايدته هسه انت؟ التليفون فادك؟ البوبجي فادتك يا بابا؟ ليش ما اعتمدت على نفسك؟ بابا، وعد مني لك ما اخذ الايباد بعد اذا ما انجح. هذا وعد؟ وعد. ان شاء الله يا حبيبي. روح المر على حسين. حضرت دروسك؟ اللي حضرت اللي انا انطيت وعد لابوي لازم انجح. يلا امشي. اي، ذاعوا النتائج وحسين شالع قلبي ما يترك البوبجي. هسه والله هو انطاني وعد، بلكي الله يوفي بوعده. هاي النتائج مالت السادس ابتدائي مالت الوزاري. يا الله، بلكي الله، اللهم نجح كل طالب ان شاء الله. اي يا الله. بابا، نجحت مثل ما وعدتك اني. ها حسين، بشر. بابا، نجحت. عافية حبيبي، انت هسه صدق عند كلمتك، لان انت قلت لي انا راح اذب التليفون ولازم انجح مثل اصدقائك. بارك الله بيك حبيبي، هسه انت تستاهل مو بس ايباد، شو تريد انا اجيب لك. عافية حبيبي، ترى ما حد يفيده غير دراستك، هاي خذها مسيرة حياتك، يعني من هنا لحد ما تكبر، هي هاي الدراسة هي الوحيدة اللي تفيد.